جاتك البلا. تعالى يا انتوا مين انتوا ولا ايه ظروفكم في الدنيا؟ اكرم فين؟ واضح ان هي دي اللي بتدور على ناس. لسه هتوشوشوا بعض. خلاص والله خلاص اسمع الكلام، اسمع واضربيه بالراحه. حاضر هضربك بالراحه. خلاص. ايوه بالراحه. ايوه ايه انا عايز تامين صحي. جاي تعالج. تعالى بقول لك ايه، خش زي تعالى يلا، والله انت صعبان عليا اصلا. تعالى انا عايزه اكرم. ايوه هنجيبهولك. ايوه تجيبوا ايه فين؟ بس ما ينفعش ننزل كده، امال ايه؟ لازم نلبس الفستان الفستان عشان اشوف اكرم. ونروح الجنينه. ايه ده بجد؟ ايوه يا عروسه. انت يعني طبعا مقنع قوي. ايوه هنروح الجنينه. لا سيب دي، انا هبدل انا بايدي. ونلبس الفستان. الله. بستك ناو. الله يا عروسه. ايوه بتكمل ايه؟ رايح فين تاني؟ شفتوا دخل قوي يعني. ايه العرق؟ جايبين لي كفوله البسها. ايه ده؟ فين؟ انا عايزه اكرم فين؟ ايوه هنجيبها. أكرم فين؟ ايوه هو فين؟ يا اكرم فين؟ اكرم فين؟ اكرم فين؟ ايه ده مين دول؟ اهو اهو اكرم اهو. اهدي بقى. قبضنا عليها وكله تمام، وهناخد الونش نوديه المستشفى على هي طول. مين دي يا متخلف؟ ايوه الونش اللي انتوا قلتوا دي نمر عليه. مقطوره. دي مراتي. ايوه ايوه امسكوها المجنونه دي.